بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله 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 قال الله إن كنتم مؤمنين إذ قال
قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قال اتقوا الله إن كنتم قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالت اتقوا الله قالت اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا